389. راكم تشوفوا niveau d'additifs pas trop faible، faites réparer le véhicule. la lampe تاع ال service راهي شاعله. عنده problème filtre à particules، oui باينه. واش راح نديرو له suppression، نروح له ال problème، نرجع له ال tirage. خدمة بال garantie، تبعوا معنا باش نبداو فيها. كما راكم تشوفوا معنا، انا في ال côté mécanique. هذا هو ال filtre à particules، هذا وين هبطناه. درك نعطيو لكم البلاصة تاعو وين يجي. هاي لكم البلاصة تاعو، هذاك اللي الفوق côté catalyseur. نديرو لهم la suppression. هذه ال sortie تاع filtre à particules، نديرو لهم suppression، نكملو suppression électronique ويروح له ال problème ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هكا، رانا في ال partie électronique، ال fichier راهو يتكتب. دوك نكملو l'écriture تاع ال fichier ونخرجو نجربوها في الطريق ان شاء الله. رانا في الطريق نجربو في السيارة هاد la suppression تاع filtre à particules. كيما راكم تشوفوا، la lampe تاع ال check راهي طافيه، ال service ثاني راهو طافي. واش حسيت الفرق في السيارة؟ والله الطوموبيل تبدلت ما شاء الله. رجعت خفيفه. بكري ناضوا شوية عواد كانوا راكبين. خدمة نظيفه، عجباتك؟ خدمة ما شاء الله خويا، اليوم très très satisfait. اخي ربي يبارك فيك. اي واحد عنده مشكل في les systèmes anti-pollution، مرحبا به عند Evo Performance.